طولي بالك يا ابو. شو بدي عليك هدول؟ Excuse me، بدك شغله. يا الله، هيك دايما بتتخانقوا. اكيد اهلين وسهلين ابو رعيل. شو كانتي؟ شو old fashion. عندك واحد فرفتشينو لعمك ابو رعد وصلحه بسرعة يا ولد بسرعة. اهلين ابو رعد، اهلين اهلين، يا اهلا وسهلا، والله نورت. صدق ما انت قليل يا ابو كريم، زبطت حالك. كيف بس المحل؟ بالله عليك ما هو مدير؟ ما شاء الله عليك، من محل موبايلات لمحل قهوة. طبعا يا زلمة، الواحد اذا بضله على شغلة واحدة ما بيعيش، لازم الواحد يتكيف مع الوضع الاقتصادي يا ابو رعيد، ولا شو؟ مش فاهم عليك. انت مش عايش في البلد؟ احنا لازم aware يابا، يعني بنعرف شو بصير حوالينا. فهمت ولا احكي لك كمان انجليزي؟ مزبوط حكيك يا ابو كريم. تعرف انه هالايام انا بطلت اسمع اخبار. لازم تسمع اخبار كل يوم، وتشوف متطلبات السوق المحلي والعالمي واسعار البورصة، ولا شو؟ اسعار البورصة؟ Absolutely يا عمي. طبعا انا بعد ما شفت انه الاقتصاد العالمي عم بتاثر وبتعصر وبلتعن ابو فاطسو، قررت اني افتح محل قهوة. يعني بدك تقول لي يا ابو كريم انك انقذت الاقتصاد العالمي المتدهور فنجان قهوة؟ طبعا انت كيف بدك تفهم وانت ما بتتابع اخبار يعني؟ قل لي كيف. ما بعرف، بس خلص شغلي برجع بسرعة. على العافية يا ولاد. أظهرت صور مفسرة ناشطة. بابا شو عملت؟ لازم أحضر الأخبار. أبو رعد مش شايفنا عم نحضر؟ لويش الأخبار هلا؟ يا أخوان، الاقتصاد العالمي عم بتأثر وبتعثر. قوم اعملي لي فنجان فرابتشيكو. فرابتشيكو؟ عنا حل ما في إله تاني، هذا الزلمة لازم ينكحس من البيت. ولا هذا أبوك ولك، مين بده يدفع مصاريفك؟ ها؟ الحل الصح إنه نخرب ال satellite. ماما حبيبتي، معلش تركزي معاي شوي. إذا خربنا ال satellite معناته إحنا كمان ما رح نحضر المسلسل. كيف يعني ما نحضر المسلسل؟ كيف بدنا نعرف إذا أمير تحسن ولا لا؟ ليكون يروح يصير له إشي ويفتحوا له بيت عزا وإحنا مش دارين. خلاص خلاص ما تقلقوا يا جماعة، أنا عندي الحل. وآدي أحلى كاسة شاي تعدل الدماغ. مين هناك؟ أنا عبود يا رجب، افتح الباب بسرعة. وأكد مصدر مسؤول بأن أسعار النفط ستستمر في الهبوط بشكل. إيه شو صار؟ ولك يا رعد، ولك يا عبود، تعالوا شوفوا لي التلفزيون شو صار له. بابا هذا أكيد فيروس، بس أنا عندي الحل. أنت اطلع فوق على ال satellite وأنا بضبط لك إياه من تحت، ما يهمك. ألو ألو رجب، اطلع لي على السطح بسرعة. ايش يابا؟ زبط عندك؟ طمني. مش ظابط مش ظابط. رجب الله يسعدك، فك كل اسلاك ال satellite بسرعة وارجع ركبهم. كده تمام التمام. ما زبط ما زبط، بكفي ترن علي يا زلمة. قصدي بابا بابا، بس يزبط أنا برن عليك. شو رجعك بدري ولا؟ احذري شو؟ شو؟ هلا ابو امجاد وابو نضال راجعين الحارة. الو رجب يا حبيبي، شوف لنا ال satellite فوق شو ماله، مش عارفين نحضر الفيلم يا زلمة. يا بيه انت استنى عليه ابو نص ساعة كده وهو هيظبط لوحده. معك حق سهيلة، غير هي شخص كتير غالي على قلبي ورح تبقى هيك طول العمر. تقبر قلبي يا عمر، شو انك رومانسي.